مع محمد منير. أقر أنا مسؤول علاء. أه؟ المذكور أعلى. أقر أنا المذكور أعلى. تعرف عاد الغنية المنفي أسفله، وأنا مش معناتها المنفي أسفله. لا غلط. باهي، مواصلين المشوار، بعد شوية باش تسمعوا موزيكا مزيانه زاد باش ترجعنا شوية لك الاجواء نتاع التسعينات والثمانينات واول الالفينات. محلاها الموزيكا معاك يا سي عبدو، شكرا جزيلا. وقيد ظهر لي توا باش نهزوكم الافاريات ومية، واليوم قاعد نشوف في برشا حاجات مزيانه الحقيقة، des articles البنات هزوهم déjà قدامهم. يعني والله ça y est، بالحق لازم تزيدني عليها شهرية امين شهريتي. والله بالحق حاجات très utiles اليوم. هندا زايد معناها. خلينا نفهم الساعة شنو هي، لحظة برك، خلينا نعطيو الكلمة لهندا ونفهموا الساعة بشوي، بعد نقرر est-ce que ناخذ لك ولا لا. OK OK. افاريات ومية، يلا. افاريات ومية، افاريات ومية.tn برعاية. ادخلوا ل www.wamia.tn ولا زوروا notre page فيسبوك وانستغرام. نجموا زادا تطلبونا على 36 011 300. احسن affaire ومية في الدار. احسن affaire ومية في الدار، واحسن affaire يوميا تجيبوا معاها هند وتجي. مرحبا يا لالا. عايشك يا وائل، مرحبا بك العادة، مرحبا ب l'équipe الكل، محليكم محليكم. عايشك انت، محليك ومحلى فازتك اللي تجيب فيهم يا هندا، كل يوم تهبل فينا. عايشك، سل عليك. والله العظيم، والله مش عارف باش نبطل، مش ماشية لل dentiste. dentiste تسمع فيا مني جيتك الشهر هذايا، ما نجمش الشهر الجاي ان شاء الله. قداش برشا اغراءات. اش باش نقول لك، معاكم 15 يوم في الشهر. مازالوا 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 برشا فريات طيلة الشهر الفضيل هذا الكل. هكاك باش نفلس يعني في جرة 800. انت اختار، هو الحقيقة ما همش غاليين برشا، الحقيقة ما همش غاليين برشا. ما هو كي بدو باش ناخذ كل شيء اش قعد؟ شيء. اختار شنو اللي عندك حاجتك بيه في جهازك. هذه خذ كل شيء. باهي OK. هذيك هذه باش تعاوني على الميزان راهو. شنو هي هذيك؟ خلينا نفهم شنو هي الساعة هذيك، خلينا نبداو بها. هذيك شنو هي حسب رايك انت؟ هذه نتاع دبوسة نتاع ماء تعمل بها ال détox. تاع détox، خاطر فسرتي لها بكري راهي ما عرفتهاش، قالت لي شنو هي. نعرفها نتاع ماء، نعرفها نتاع ماء، اما بعد كي فسرت لي فما هوني في وسط الدبوسه فما partie هذه. صحيت. كيما نقولوها الشف، مش شفاطه، كل فيلتر. كل كسكيس، voilà، تحط فيها هوني par exemple فاقوس، نعناع، قارص، fraise، kiwi، الحاجات نعمل بهم détox، والماء نتاعك الماء معدني هوني يتحط باش الماء بعد ولا jus ولا اي حاجة. اي حاجة. ولا شنو اسمها تو هذه الاختراع؟ هذه bouteille دبوزه هكا، bouteille اي فيها trois couleurs، في ال rose، في ال gris، وفي ال bleu. نجم يهزها sportif، نجم تهزها في randonnée، في camping، نجم تبعثها مع ولدك لل garderie، لل crèche، معناها للمدرسة. انت ماشي تخدم خدمتك. اي بالنسبة للناس اللي تشرب معناتها اللي هي بصحتها وببدنها لازم تشرب على طول النهار معناها. برسمك تعرف détox هذيك تنعطيك. détox. والله تاع entraînement هذه، والله بالحق. اي تاع في l'entraînement على الاخر. وائل وائل وائل، شنو وائل؟ ما بتلعيد انا نشريها في العيد. الملح، حق الملح. اني اخت وائل، دخلك انت وين باش يطردك انت. الفقرة هذه راهي تقدم فيها هند يهديكم. شوفوا الاولاد مع قالهم، شوفوا الاولاد مع قالهم. مرتحيني والله مزاج. مروان يستنى في فكرة في كلمة كهو. يعني حضوري لنا على كلمة كهو، خذوني على قد عقلي. هو هالاختراع هذا اللي قاعد نشوف فيه، حاب نفهم معناها الانسان على قد عقلي، ما نفهمش بالباهي. الوحدة ذيك الوسطانيه نحط فيها كما قالت مثلا ولد القمره ولا نحط قارص، يولي الماء القوم تاعو بها هي. صحيت. يا سبحان الله، bravo. détox، الناس اللي تتبع هكا كله تحافظ على ال peau تاعها وعلى بدنها كل يعرفوا معناها l'importance نتاع détox، انك بدنك de temps en temps لازم تخرج منه السموم، فهمت؟ خذ واحدة لي واحدة الانثى مروان. voilà. باهي باهي. بالله بالله ما ناخذش كما تاخذوا لها كعبه. وائل قعد لي لي اني، donc خذي لي اني، هي باش ياخذ لها ليها هي وانس، مروان باش ياخذ لها. كمل يا هند كمل، عشان حسبها مش موجودة parasite. لا لا لا. به donc voilà معناها اللي يتفرجوا معنا على ال live فيسبوك، voilà كيفاش معناها ال mécanisme joint معناها من داخل étanche، bien sûr اي حاجة en plastique قلنا في يومية تلقاها plastique alimentaire، ما تخافوش. كيف كيف معناها بالنسبة لل contenance نتاع الدبوزه نتاعنا 650 مليلتر، يعني اكثر من نص لتر بشوية. voilà، وفيها trois couleurs قلنا، في ال rose، في ال bleu، فما ال gris اللي هي standard، ال gris يمشي مع كل شيء déjà عند يمين. اي مزيانه برشا برشا. بالنسبة لطولها 24 سنتي وال diamètre نتاعها c'est 6 سنتي. يتباعوا بالكعبة ولا؟ بالكعبة اي، بالكعبة موجودين trois motifs. بقداش الواحد؟ الكعبة تلقاوها على site internet نتاعنا www.100.tn. باش فلوس؟ ب 15000. هكا voilà. بربي نحب نوجه dédicace، بربي في راس الشهر يشريوها لي. في راس الشهر. ولا راس الشهر. ابعثي لي فيديو دي بعد نبعثها على الفيسبوك. ولا فيها bouton poussoir معناها كي تنزل عليها هكا. ايه محلاها. من لفازات. و démontable هكا تنظيفها سهل que ce soit في الفلتر ولا كذا. والله انت العسله. وفيها فازات هذاك l'échelle معناها فيها قداش من مليلتر وتحافظ على الحرارة اذا كان مش تحط فيها حاجة سخونة تحافظ على الحرارة. 650 مليلتر. 650. ما فما من الفوق الطريف هذه والطريف. اما اني de préférence توا الدنيا باش تسخن بعد رمضان ان شاء الله ربي يكملوا على خير. الدنيا باش تسخن توصل الحاجات البارده خير. oui حتى نمشيو نصليو تراويح راهو بعد شقه يهزوا معاهم عن باهي على الاخر في سيدي رمضان. donc تلقاوها ب 15 دينار هكا هاو عند ومية. باهي نتعدي ال article الثاني انها نعدي في message بالصوت اني كمل كمل. نحب نعملوا هذا ولا هذا شنو نحب؟ هذا حتى هذا يفتق. خذوا ولا وائل؟ خذوا ولا هانا ساكتين تو في راس الشهر نتفاهموا. راس الشهر نتفاهموا. هذا اسمه الاختراع ديما كيما قلت سي مروان chauffe-tasse. chauffe-tasse. باهي هذايا يسخن قهوة تاي، قهوة كحلة، قهوة حليب، chocoline اللي هو tisane infusion. donc يتباع 4 pièces مع بعضهم، فيهم المغرفه en doré. ال support هذايا اللي هو الاختراع في حد ذاته فيه équipé ب câble ب sortie USB. ايوا يتحط في PC في معناتها في adaptateur USB voilà ولا فيش يتحط في الضوء. يتحط في الضوء اي voilà adaptateur يتحط في الضوء وفيه bouton tactile هكا لوطا يسخن لك كاس القهوة نتاعك، يقعد كاس القهوة نتاعك سخون. كاس هذاك كاس هذاك محلاهم الكاس وهو ذاك اللي سخن au même temps كلهم نفس اللون. اي فرد عيله. تعرف فكرة نتاع cadeau ياسر مزيانه هذه. وال couvercle وفيه ال touche هو من داخل في ال blanc وفيه ال motif في doré. bien sûr عندنا variété في les motifs لهنا في جبت لكم بابيون، فما برشا حاجات اخرين تلقاهم. اي المغرفه مزيانه وفما voilà نجم طيب قهوة كحلة معناها carrément. اي tisane حاجة ترنجيه معناها ولا والمغرفه assortie على كل motif. انا باش نسهل لكم العملية، تنجم تاخذ power bank من اللي جبتهم هي المرة الاخرى voilà تولي تحوس بيه وتاخذ هذيا وتركب هذيا في ال power bank اللي خذيته من عند واميو، تولي خذيت زوز حاجات من عند واميو وتركب في كرهبتك وتسافر وطيب قهوة وتسخنها وتشعل الغاز. والله برافو. اي والله الولاد هذايا الصحة والله. ولا وحدك يا مين نقول لك تندبوني نخدم معاكم. ندبوني مازال في فلوس امين. مازال في. خذ السوش امين واعطيني العادة ديما معبي بالفلوس. c'est bon امين. ال article نتاعنا en céramique ويهز 375 مليلتر. بالنسبة لل diamètre نتاع الكيس 8 سنتي، سامحني dimension 8 سنتي على 9 سنتي diamètre، ما فما من الفوق هكا صغير وبعد يكبر بعد يكبر من اللوطه voilà 8 و9. موجود في ال blanc في ال vert وفي ال rose. صدقني كان جبت لك في ال rose يا انهار راك تنقز لنا. حتى ال vert مزيان على الاخر الحقيقة، حتى ال vert chic و classe. صحيح مو خاطر مع راس الشهر نقز في فقره ميزان عندنا. استناني خلينا نقول لك ولا شو اسمه هذاك اللي ملوطه ال chauffe-tasse. ال chauffe-tasse هذا كيف كيف في ال rose موجود في نفس ال couleur. اي bien sûr تلقاهم série مع بعضها. اسمع هو راهو الالوان هذيا تتفتق. هذه هكا vert هكا. عيد ميلادي جمعه جاية راهو مذهبه. اني عيد ميلادي جمعه جاية. حتى عيد ميلادي جمعه جاية. ومحلاه ال pack نتاعها زاد. اي باش نوريكم ال packaging شو محلاه. مزيان ال pack نتاعو. اي ça va باهي باهي. فكرة نتاع cadeau. oui فكرة نتاع cadeau très bonne idée. ذكرنا بسومها هذه. قداش هذه؟ السوم نتاعها تلقاوها عندنا في ومية ب 49 دينار. اكاو voilà. سامحني والله حاجة اخرى يتباعوا يعني مع بعضهم. ما بعض. لا ما تتباعش بالقطعه مغرفه وحدها مثلا، مش مغرفه وحدها والله بالحق معناها مثلا تشيل لوطاني وحده يتباعوا كان مع بعضهم. اي خاطر ريت هذا معناتها ما يسوبورتي كان حاجة en céramique مثلا فهمت باش تحط حاجة باللار ولا حاجة ترشق لك voilà. donc تابعين بعضهم، فما في ال blanc فما في ال rose ياسر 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 حلوين. خلينا نكملوا. انا جوي هذا الحقيقة ذوكم الزوز مانيش ياسر نتاع ماكله وكان نحب الاجواء نتاع فازيت وانستغرام الاجواء الصوفية. رسمي instagrammable هذوما على الاخر على الاخر. حتى ذي instagrammable راهو. déjà راهو في انستغرام توا في سيدي رمضان ما شاء الله معناها حك راسك و oui. شنو هذا؟ هذوما مبخره يا سي وائل، هذه مبخره en métal وال support هذايا اللوتاني السيراميك محليه فيها كل شو تسمى هي. نقيشه. sérigra درا شنيا حسيت. النقشه، اللغة العربيه. اللغة العربيه، الخط العربي، اي sérigraphie ولا حاجة كيف ما هكا. en plume معناها ال couvercle. فما في ال blanc وال doré، فما في ال noir وال doré. 10 سنتي على 10 على 25. voilà، ياسر مزيان، juste محليها في ال noir. يهبلوا والله، يهبلوا والله، نتاع عزيز عروسه مزيانين. وحتى توا في رمضان هكا تاع واحد يعملوا حاجة مزيانه قاعدة في رمضان instagrammable على الاخر. على الاخر. والله هكا les instagrameuses، خذوا هاك تعملوا ستوريات الجو. voilà، والسوم زاد تو بعديك نشوفوا فيه في الاسواق على الانستغرام، معناتها السوم عندنا c'est imbattable، vraiment imbattable. باهي، فما support معناها لهنا اللي هو وين تحط معناها شو تسمى هي؟ الجمره. هي جمرة في charbon. charbon، صحيت، ضاعت كلمه. charbon، وتحط البخور نتاعك وتغطي على روحك، وفما des ouvertures من الفوق في ال couvercle، يبدا اك ال vapeur خارج، تبدا تعمل هكا، وما نخافوش خاطر ال support لاصق في اك السيراميك، لاصق في ال support، donc نجم دورها هكا. دورها ما يصير شيء. معناتها كيفاش تبدا تعمل؟ كيفاش؟ هكا هكا، نقول صلوا على سيد النبي. والله تعرف مزيانه. فما واحد حبايبي عمل caméra cachée، عمل حلقة فيها هكا بتاع بخور. بخور ولا راني استعملت. معناها واحد حبايب. وليو كلموني كي تستحقوا حاجات كيف ما هكا، فهمت؟ نعرفوا الحبايب apparemment. يعطيك الصحة والله، يعطيك الصحة. قداش هذوما؟ هذوما تلقاهم في ال site internet نتاعنا www.wamia.tn ب 34 دينار و900. هكا هو هكا هو هكا هو هكا هو هكا هو pour aujourd'hui. يعطيك الصحة يا لاله. هذوما الكل وغيرهم من les articles اللي تنجموا تستعملوهم، que ce soit في استعمالاتكم اليومية، في الماكلة، في اللبسة وغيره، موجودين على www.wamia.tn. ديما نعاودوا نذكروا ميسالش في الاخر كيفاش ينجموا يتواصلوا معاكم اذا كان يحبوا يعملوا commande. به، سهل برشا، يمشيو لل showroom تاعنا، نخدموا من 8 حتى ل 5 ونص في قلعة صغيرة rond-point روابي، sinon rond-point جامع الرحمين في سهلول، والا تكمنديو على ال site internet نتاعنا www.wamia.tn، والا تكلمونا على 36 011 300، 36 011 300. 300. شكرا يا هندا، موعدنا غدوه ان شاء الله كالعادة لقيت.